أفتخر بكوني من أوائل النساء السعوديات في الانضمام أو من ضمن النخبة اللي تم اختيارهم في الانضمام إلى الدورة العملية للحكام والمدربين من منظمة الآبسك العالمية، وكمان تحت إشراف الاتحاد السعودي للرماية. سعيدة جدا بأني أمارس شغفي وهوايتي كمدربة وكمشرفة سلامة ميدان في توب جن حاليا، وإن شاء الله أني أشارك خبرتي وعملي مع الفتيات السعوديات وأشجعهم على اقتحام هالمجال الصعب واللي كان محتكر سابقا من قبل الرجال. الصعوبات اللي واجهتها كانت اللي هي معارضة وانتقاد من العنصر النسائي، وهذا كان شكل لي صدمة بالنسبة لي، كنت متوقع المعارضة تكون من العنصر الرجالي أكثر من النساء، لكن سبب هالمعارضة أنه شيء غريب ومستهجن أنه امرأة تقتحم عالم الرجال وعالم الأسلحة، وهذا الشيء يعني مخالف طبيعة المرأة في الظاهر.